اليوم رايحين نحضر مع بعض ري اورينتال فاصون ليبانيز مع دجاج غوتي وفور. السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي كوكين وصابرينا. لو بولي تاعنا نحطوه سور اون بلانش ديكوبي. هنا نحلو من جهه الظهر. الموس بيان سور يفو ميو يكون بيان ايغيزي، يكون ماضي، ومن بعد تحاولوا كيف تنحولوا الرقبات، تنحولوا لو ميليو دي دو. هذاك لو بولي تقدروا ديروا به بويون بولي، خليوه دو كوتي بيان سور مش حنرميوه. لو بولي تاعنا هنا درتلو ثوم مجفف، فلفل ابيض، فلفل حار مجفف، بابريكا، وبالطبع عندنا فلفل كحل وملح. الدجاج يحب هذا التوابل، ممكن تزيدوا توابل اخرى اللي تعجبكم. بيان سور ديروا توابل على الجهتين، نبداو بالجهه الداخليه الباطنيه ومن بعد نقلبوه نديروه على الجهه لوطخ كوتي. الزيت توجور يفو يدغاتي لو بولي تاعنا بالزيت لي دو كوتي. ومن بعد هكا كي ديروا التوابل كامل ممكن تخليوه كيلكو زور المارين وفخي، غطيوه وخليوه يماريني. سي سكو جو في. ما حنا هنا الصباح جي بريباري مون بولي بور لو سوار، وعصرت له شويه قارص باسكو دائما الدجاج يحب القارص، يمدلو ذوق ثاني مليح. خليوه دو كوتي. لو غي اللي نستعمل فيها انا هنا عندي لو غي باسماتي. بوركوا لو غي باسماتي؟ باسكو il colle pas. انا j'adore ce riz, il colle pas, il est plus facile à utiliser que d'autres riz. هنا استعملت 2 طاس دو غي، بيان سور على حسب افراد العائله تستعملوا الكميه اللي تحتاجوها. وعندي 3 كار دو طاس تاع لا فيرميسيل او الشربه هذيك الشعريه اللي مولفين نديرو بها حنا فيرميسيل شربه. 3 كار دو طاس نحطوها دو كوتي. لو غي تشلوه وديروا له ملح وتخليوه في الماء تاعو. لو بولي زدت له هنا شويه بطاطا وشعلت الفور à 400 degrés. bien sûr le poulet عندكم تغلطوا ديروا له الماء. on va le faire rôtir, on va pas le faire bouillir. le four à 400 degrés يطيب à peu près 1 heure يطيب. انا حطيت المقله تسخن، جي بري un morceau de beurre و bien sûr le beurre ما يتحرقناش، زدت له كميه من الزيت. la vermicelle je vais la faire rôtir في le beurre et l'huile. وتزيد لها شويه ملح فلفل كحل. مي faut pas la quitter des yeux parce que la vermicelle تتحرق très rapidement. alors دائما تقعدوا توالها وتعسوا. il faut pas y aller ailleurs. كي تشوفوا la vermicelle elle a pris une belle couleur dorée، فرغوا هذاك la quantité de riz تاعكم sur la vermicelle. تزيدوا شويه ملح فلفل كحل، ممكن كاين توابل اللي تحبوها، مي هذا سي ان غي كون فا غاردي بلون. ودرت له انا شويه فلفل كحل. لا ميم كونتيتي دو غي فيرميسيل نكيلو بها الماء. جو في ميتر 2 طاس et 3 كار دو. ولو غي لازم يتغطى. انا هنا الكميه دركي اللي كيلتها ما غطاتليش بيان كوم يفو لو غي، الوغ زدت شويه ماء. il faut juste couvrir le riz. كي يغلي نقصيو له الغاز وديروا له ان كوفركل. يفو لو كوفركل طيبوه pendant 10 à 12 minutes. نقصلوها فو دو. كي تشوفوا الماء راح تبخر حلوه بالفرشيطه، عاودوا غطيوه وخليوه دو كوتي. سي لو سيكري دو لا ريوسيت تاع لو غي تاعكم ما يلصقش. لو بولي تفيريفيوه على دو كوتي لقيتوه طاب. انا هنا خدالي 1 heure de temps à peu près. ويطيب لو بولي دائما à 74 degrés. تخليوه يروبوزي. لو غي درتو دون ان بلات سيرفيس راكم تشوفوا هنا ما يلصقش، حبه ما تلصق وما يبردش. ميم تخليوه نص ساعه ساعه في المقله مش حيبرد. تحطوا لو بولي، لي بوم دو تيغ هذوك ولو جو دو كويسون ما ترميوهش، يفو تخليوه. وان شاء الله شهيه طيبه والسلام عليكم.